عسلامتكم ومرحبا بكم في البرايم الثاني مع المشاركين في مسابقة عندي فكرة. إيناس عياد، نسكن في المرسى، عمري 33 سنة. محمد قيسيسي، جي 19 ans. أحمد مديمك، عمري 34 سنة. معناتها تو بديت تمثلي بالرسمي في المشاكل الأساسية نتاع حياتي، والله ما نعرف. اسمي حمزة بن عمر، أسير مدينة الكاف. سالم السلامي 28 ans. اليوم دونك 12 متباري واحد اخر، ونذكر باللي ممبر دو جوري نتاعنا للي يسمع البرنامج الاول مره واللي اختاروا المتبارين اللي باش يرافقونا في عندي فكره. عايشه نايفر، دي جي ديفا سيكار، مهدي الخميري. مهدي اليوم مريض شويه. والله سامحوني مش المستمعين، عندي شويه صوتي باح، ان شاء الله الصوت يخلط. بحذاه دونك نلقاو سي عبد الستر مبخوت. شنو احوالك؟ لاباس يعيشك. شريك في بي دبليو سي، واخيرا لا كوميت لوفني دو جروب وليد الحاج عمر. عسلامة طارق. ثم متباري تميز الجمعة اللي فاتت، استقبلنا تقريبا الكل في الكل 1455 فوت. يعطيكم الصحة، شاركتوا بالكدا بالنسبة للبرايم الأولاني مع المتبارين، منهم كمان كمية كبيرة مشيت للمتباري. سمعوا توا. عسلامة محمد، عندك فكرة هكا علاش طالبينك احنا توا؟ لا أنا أتكلم ثانية، ترى عندي فكرة. أنا حسب رأيي عجبتهم. تعرف علاش ولا؟ عليه؟ على خاطر على 1455 فوت تعمل بينات اس ام اس وبينات موقع عندي فكره بوانتين، 1120 مشاو لك انت. مبروك تعقبل كل شيء. عايشك يبارك فيك. اما حاجه برك تقول لنا كيفاش عملت؟ والله الحكايه هذه حكيتها للناس الكل، معناها حكيتها لاصحابي للعائله الكل، فهمتني؟ الاكثريه لاصحابي، معناها كلمتهم الكل معناها على الفيسبوك وكل شيء، الناس الكل قلت لهم فوتيوا لي وكل شيء. بعثت لهم معناها السيد وقلت لهم معناها فوتيوا لي وكل شيء هكا. ميرسي بوكو محمد كمال الجويني، وان شاء الله تتراو محمد كمال في لي برايم الجايين، على خاطر باش يحضروا معنا، باش يسمعوا لي ممبر دو جوري، وباش نحاولوا نشوفوا اسكو يعرفوا جوست يعملوا دو بوز كيما عمل محمد كمال الجويني، ولا يعرفوا كيف يكونوا ان فغي ريزو اللي هو لازم برشا بالطبيعه الكل انسان يبعث مشروع. يلا اليوم في عندي فكره، مازال عندنا برشا متبارين تعدي معنا 12 اون تو بور تو. خلينا نبداو مع المتباري الاول. انك تكون مغروم وتحب خدمتك من اهم الحاجات اللي يلوجوا عليهم اعضاء لجنة التحكيم، ومحمد امين باين عليه الغرام من غزرته ومن كلامه، واليوم جاب الذمه من صفاقس باش يقدم فكرته ويقنع اعضاء لجنه التحكيم. فكرتي تتمثل في اون سوسيتي دو ديفيرتيسمون ارتستيك. الشركه هذه الباز نتاعها هو سي ان كلوب دو سيرك بور لي زونفون اي لي زاماتور وحتى الناس اللي هما محترفين. كان لاحظتوا يغزر اللي ممبر دو جوري معناها من بكري مركز. محمد امين بن طاهر كانوا على الركح توا. محمد امين بن طاهر دونك نخليك للي ممبر دو جوري نتاعنا. شكون اختاروا ساعه بقى؟ انا اخترت وليد بالحاج عمر. نعرفك حكيت الجنجل. الحكايه مربوطه اني انا حكيت بالاحساس نتاعي، معناتها خاطر الإيديا مربوطه بالايموسيون نتاعي، مربوطه باحلامي، مربوطه بحاجه انا ملي انا صغير نحب نوصل لها، معناتها وسي ان بيزوان ديما نقولها سي ان بيزوان. رغم انه متقاعد، سي عبد الله مازال عنده برشا طموحات، وبين لنا انه الابداع والمبادره ما همش مربوطين بالعمر. وتوا باش نتعرفوا على اول كانديدا اللي باش يشارك معنا من صفاقس اترافير لا فيديو كونفيرونس تيليكوم. سي عبد الله بن حميده دونك 64 سنه. منين من صفاقس بالضبط؟ من طريق العين. من طريق العين. باهي. سي عبد الله كان تقدم لنا المشروع نتاعك. الفكره نتاعي تتمثل في صنع تحف مختلف الالوان والانواع والاحجام. الفكره هذه ماذا بيا تتطور. حاجتي مثلا بمهندس من الفير فورجي، مهندس في الموبل. حاجتك شكون يعاونك باش أيوة. تكبر الفكره؟ باش نكبر الفكره صحيح. سليم لقى صعوبة كبيرة باش يفسر فكرة المشروع متاعو، وبسطها حتى يفهموه أعضاء لجنة التحكيم، حاجة نتفهموها من عند فنان اللي عادة يعبر بطرق أخرى. تبقى ارتيست لازم يكون حساس ديجا قبل كل شيء وطموح. الفكره نتاعي هي تتكون كيفاش اللي نحن المشاكل اللي قاعدين صايره في تونس اللي هي عندنا برومييرمون البطاله، عندنا البوليسيون التلوث،
وعندنا زاده المصاريف اللي قاعده تزيد كل يوم على بسبب معناتها الاستغلال الطاقه. قيس كان واثق من روحه وورى اللي عنده طاقة كبيرة برشا، أما الاندفاع متاعو خلاه يقص الكلام على أعضاء لجنة التحكيم. صحيح إنه الواحد لازم يدافع على الفكرة متاعو، أما لازم زادا يعرف يسمع باش يتعلم ويعرف كيفاش يجاوب. انا بصراحه صار لي شوك ترميك معناها بينات قيس واللي تعدى معنا السيد توا من الرابيديتي نتاع قيس. سي فري كو l'afcar les entrepreneurs sont différents mais il y a des entrepreneurs différents qui peuvent faire des projets différents والكلهم ينجموا ينجحوا كان يلقاو l'encadrement الصحيح. وهذا ان شاء الله اللي باش تشوفوه في عندي فكره باش نقعدوا في صفاقس لكن كانديدا اللي يتنقل بحذنا لتونس وباش نقعدوا كيف كل ما هو مش براعه يدويه الاختزانه نتاعنا. بكري حكينا على دونك تو سكي في بالعزف هو حب يمشي اكثر كل ما هو كيف فيغ فورجي وغيره لكن انا ان تابيسي توا باش يجي بحذنا نشوفوا شنو هو المشروع نتاعو نتعرفوا على راسم الجمل. المشروع متاعي يتمثل في إنتاج الألياف لفيبر سانتيتيك وما يعرف في تونس بالألياف الاصطناعية. أنا عندي مشكلة في المجال الإيكونوميكي الحقيقة، خاطر كي تقول لي أنت باش نعملوا وتكلفنا أرخص يعني كيلكو بار قاعد معناها دي سون دي سبيكيلاسيون معناها مش مبنية على أرقام، خاطر باش تحسب أنت الانفستيسمون قداش عندك قدرة نتاع تصنيع ولا تحويل ومن بعد قداش حاجات السوق وقداش نجيبوا فيها المنافسة ولا المزاحمة مع الصين تصعب شوية كمان. على البريزونتاسيون نعطي 6 على ليدي نتاع البروجي ليدي نتاع البروجي أكد لك اللي هي سمعها إن شاء الله تنال إعجاب منكم. مشروع أحمد جوع أعضاء لجنة التحكيم بالببوش والقرنيت والقنارية. لاحظت في الخدمة متاعي اللي احنا في تونس نسقوا معناها الارتيشو فري والاسكارغو فيفون والبولب كي سوا كونجلي والا سورجلي ونسقوا زاد الويل دوليف كي سوا اكسترا فيرج والا بيو. قلت بوركوا با ما نعملش فالوريزاسيون ما بين لي برودوي هذوما ونخرج حاجة معناها فيها فالور اجوتي للبرودوي هذوم. قلت بوركوا با نعمل الحاجه هذه كي سوا انا اخترت 3 برودوي بور لو مومون هما البولب والاسكارغو والارتيشو محطوطين في دي بواط اون فير. البولب القرنيت الاسكارغو الحلزون وشنو اخر الارتيشو اللي هو القناريه. فوالا يا خويا قولهم بالعربي محلاهم بالدرجه نتاعنا ولا باش معمل باش تسوق لبرا من توا تخمم في الاكسبورتاسيون تي. انا قاعد اون تران ديماجيني معناها القرنيت والبابوش كي البنادق في الزيت كاسكو سا بو دوني معناها بتيتر كنا نعملوا قبل في لي تراديسيون تاعنا معناها ولا نعرف البنادق خاطر هذاك اش نعمل. لا نعملوا لنشوع نعملها زاد في التقليد نتاعنا نعملوا لنشوع نحطها في الزيت كيف حتى الزيتون نحطوه في الزيت. اما انا اخترت التروا برودوي هذوما خاطرهم عندهم معناها البريم تاعهم على المارشي نتاع الاكسبور غاليه برشا معناها. التجربه عجبتني تشجعت معناها بالعكس بعد ما كي دخلت معناها معاهم تشجعت شويه من الاول بون سهل شويه تراك بعد تشجعت وان شاء الله لاباس. باش يتعدى معنا عبد متاكد اختاروا يظهر لي هكا لازم يكون مختار وليد بالحاج عمر اسمه سلمان الجدلي خاطر جيوفيزيسيان. عندي انجينيور جيني سيفيل وعندي ماستر في جيوفيزيك ابليكي تكنيك بترولير وهكا خدمتي توا جيوفيزيسيان في شركه بتروليه. انا من الاول نبداو نعملوا اون بلاتفورم تنجم تلعب فيها العباد اون ليني بلي جو نعرفوهم هذوما الكل. ثم دي كويز تنجم تكون ثم حاجات كولتورال حاجه كيما هكا. الانسكريبسيون في السيت هذا تنجم تكون اترافير ان اس ام اس نجم يكون ب 500 دينار معناتها حاجات كيما هكا. وقتها التونسي ينجم عنده كدي فيه هكا ويحب ديما يربح واحد. عندي مشكله في البارتي الاولى نتاع ليدي نتاعك خاطر فما دو جو معناها افيك ان غان و جو افيك ان غان فينونسي هذه حاجه انترديت سابيل القمار معناها انترديت ليغالمون دونك ما فهمتيش شنو انت داريه الليدي نتاعك. كان غان تاع كريم انا نلعب افيك ان غان فينونسي سي انتردي. نجمو نبدلوهم دي بوان هذوك لي بوان بعد تنجم تشري بيهم. اذا كان دي بوان وتشري بهم عندهم من فالور سي توجور انتردي.
والله هي اول ما دخلت في بالي بروحي باش نربح 100%. مع كي خرجت الحقيقه باهت معناتها كان ربحت راني نستحق الربح، كان ما ربحتش اكيد راني نستحق نربح زاد. سلمان لازم يعدل الفكره نتاعو باش ما يعملش مشروع يمنع القانون التونسي، اما كان تقديمه شخصيته عجبت اعضاء لجنه التحكيم ينجموا يختاروه في اخر البرايم. تريم شماهر انجينيور فينانسيي، نسكن في ميغرين، نخدم دون سوسيتي اندستريال دو غاز. الفكره جاتني صافي لونتون كونه باش تعمل ان سونتر دابيل اللي هو ديجا يبدا اميناجي بور لي مالفويون باش يخدموا فيه au service des malvoyants pour bénéficier du service. Le seul hic dans tout ça, c'est que c'est un peu social et يعني ماهوش à but très très lucratif, c'est beaucoup plus du social أكثر منه حاجة أخرى. يعني il est supposé نقولوا نحن couvrir juste frais يعني juste يخدم pour le but en soi اللي هو كونه عباد ils se sentent mieux. عباد يرجعوا يعيشوا حياة ils sont autonomes productifs ويعيشوا حياة عادية plus ou moins dans un certain sens. نتعداو لي ممبر دو جوري نتاعنا ان بروجي كليرفويون نورمالمون. الحقيقة عجبني البروجي علاش؟ pour deux dimensions. d'abord كما قلت سوسيال وثم ان بوبولاسيون اللي هي تحتاج للمساعدة، لكن في نفس الوقت تحب الاستقلالية نتاعها. نتصور هي قاعدة تونس تتطور وهي تتطور وتحب عندها دي انسترومون بور اون بلو غروند اوتونومي. دونك انا نحسه المشروع من الناحيه هذه هام جدا. واللي عاجبني في المشروع صاحب المشروع هو رجل مالي، وبالتالي ما عنديش اشكاليه انه لازم يحسب مليح والبزنس موديل نتاعو. رد بالك لابس باللكحه كيما جماعه ايطاليا المافيا باش نقولوا لك. سو بروجي لا مانتيريس. دونك من توا تحب تقول لي تاخذ المشروع؟ اول مشروع اليوم اللي يتاخذ قبل اخر البرنامج. دونك عبد ستار مبخوت انكور ان بروجي سوسيال. الجمعه اللي فاتت نذكروا البوكينيست مع مهدي الخميري الفكره نتاع لمين الكتبات. يبقى المره هذه عبد الستار نوتخ بروجي سوسيال يكون الاولاني اللي تختار، وهذا يعني برشا. ممكن التوانسه ما يخموش برشا في لي بروجي سوسيو، راهو سا لو فون بوب اليوم امور ماشيه بالكدا وتنجم تربح الفلوس حتى ولو ماهر نون اي با كونفانكو. Non, مش تنجم تربح الفلوس، يربح الفلوس parce que lorsque tu ramènes des gens à la vie active, tu lui donnes l'opportunité de s'exprimer, d'être actif, il va être plus productif qu'Abder. Il va donner de soi ou psychone plus efficace. C'est Abd Sattar Mabkout m'a sélectionné parce qu'il était convaincu du fond du projet, grosso modo, où il m'a déjà dit que j'étais sélectionné. Ça veut dire qu'il m'a dit déjà le résultat. محمد أمين قدم فكرة مشروع حلوة برشا نجم تعجب المغرومين بالكراهب ولي سانساسيون فورت. أني نعمل باركور فيه برشا حاجات ديفيكولتي ما مصنوعين ارتيفيسيال ولا نجموا لي كانديدا نتاعنا ولا السائقين نتاعنا يتعداو في الباركور هذاك الكل، يعرف الامكانيات نتاع الكرهبه نتاعو الحقيقيه، ولكن ما عندوش ايدي على الكراهب اللي موجودين في السوق ويحب ياخذ فكره مثلا على نوعيه معينه نتاع كراهب في الجار هذاك في الكات فوكات ولا في كرهبه مشابهه لهذوما ينجم يعرفها. يعني استنفعت اليوم من حاجه، يعني كي وصلت كي جيت لهنا يعني ما خسرتش، يعني ربحت. الأفكار اللي تعتمد على الرسكلة وحماية البيئة كيف ما فكرة حمزة نجم تكون مشاريع ناجحة على خاطر تعاون التونسي باش ينقص من المصروف ويحافظ على البيئة. بويل أبوا à base de combustible recyclé اللي هما يجيو من الديشي دي جاردان، البوشون علياج الموجودين في الدبابز، حتى القشور نتاع اللوز، لي بالمي مور، هذا الكل يمشوا يتلموا كسوا في حتى الديشي نتاع لي جاردان بوبليك يتلموا يطرحوا يتكومباكتيو في دي بوشون ولا دي كابسول تبيعوا دون دي ساك ويتصنع عليهم الشوفاج اللي هو بويل ابوا اللي تنجم تسخن اي غران سيرفاس تبقى السخانه موجوده في الدار و ميم طون سي با شير. والله احنا توا اون سور لا بروميير مارش دونك بور لو مومون سا فا اون اتوندون لي زيتاب اللي باش يجيو من بعد. إيناس كانت المتبارية الأخرى اللي تعدات اليوم قدام أعضاء لجنة التحكيم وظاهر فيها عجبت مدام عايشة.
الفكرة باهية معناتها تاع لو ريسيكلاج ليكولوجي لانفيرونمون اون اي فريمون دون لير دو تون. اما كيفاش معناتها نجم تلقى المادة الأولية اللي باش تلقى اللي باش تسمح لك باش تعمل دوتر برودوي؟ والله انا اكثر حاجه معناها فرحانه معناها مفرحتني كوني البرودوي موجود متكاثر معناها نعرفش لاحظتش معناها برشا عباد يرميو الدم ان تي بو بارتو، الحصاله نتاع البني وكل شيء تترمى ان تي بو بارتو وما فماش ضوابط وهذاك حاجه فريمون اللي تاسفنا شويه خاطر ما لقيناش حتى حل كونه بون الحصاله هذيك ساعات يستعملوها مي جينيرالمون تترمى ان تي بو بارتو ما نعملوا بها حتى شيء. الوغ دابور ساعه فوتر بروفيل انت في معهد موسيقى حلو و ديريكتريس اكزيكوتيف دونك سيرتينمون مانجمنت وادمنستراتيف ولاهي وتخمم في مشروع في تباعد على الواقع نتاعك، علاش؟ خاطر فما حاجه ما تقالتش اليوم اللي انا على باز عامله دي زيتود دو فيزيك دونك عامله دي زيتود دو فيزيك وملي كملت لي زيتود نتاعي كنت نخمم في مشروع نتاع ريسيكلاج. من الاول كنت نخمم في مشروع نتاع ميتانيزاسيون لكن فما مشكله نتاع كو de production ou ta optimisation ta le prix ou c'était pas faisable. Donc dites نخمم qu'est-ce qui serait plus utile, qu'est-ce qui serait plus faisable في تونس. في الموسيقى تعلم l'harmonie ou les projets ont besoin d'harmonie et d'équilibre وهذا متأكد انه ينفعك واي اكسبيريونس في اي دومين وقت الواحد يعرف وين ماشي بعد سي سا ليسونسيال كلها خطوات وكهو. سؤال اخير لناس. Je vois des visages enchantés, avec un petit sourire. كنت امبرسيوني برشا من الاول كي دخلت و je m'attendais pas اللي باش نجم نحكي وكل شيء مي بون بار لا سويت كي لقيت هكا دي فيزاج سوريون وعباد هكا معناها دي زوديتور هكا اتونتيف دونك حاولت باش نحكي وباش نفسر مون ايدي. اقعدوا معنا باش نكتشفوا توا انهم الافكار اللي اختاروهم سي مهدي مدام عايشه وسي وليد. كان فما بروجي عجبكم وما اختاروش مون بور دو جوري تغشوا وبالانرجي هذيك تمشيو تفوتيو على موقع عندي فكره بوانتين والا باغ اس ام اس اسمه البوند انونس على اكسبريس اف ام. خلينا نكتشفوا توا لي شوا دو جوري اي اون كومونس باغ مهدي. اليوم شفنا بوكو دو بروجي و لو بروجي كي ما اتيري لو بلوس entre les candidats الاخرين باهيين هو لو بروجي نتاع احمد مديمر ولو بروجي نتاع البولب والاسكارغو والارتيشو. لا مش خاطر رجعت انا مده والله زاد اوسي فلا هو ذاك عليه خاطر عجبتني الحكايه وقاعد depuis tout à l'heure j'imagine surtout le poulpe ça doit être bon. En tout cas l'idée معناها اللي براغماتيك حتى هو في البريزونطاسيون تاعو اللي سامبل مي براغماتيك وعنده لا كاباسيتي عنده لا كاباسيتي بور aller نلاحظ فما دي بروجي اللي ماهمش غرونديوز اللي كوميم تقول فوزابيليتي ديجا اوضح ممكن الرياليزاسيون تاعهم تكون اسهل سي نورمال دو شوازير سو جونر دو بروجي كيف سي عبد الستار مبخول. انا يظل لي اليوم لعبت على الاحساس والقلب والجينيروزيتي والسوسيال والسوسيتال. المشروع نتاع سي ماهر تريمش اللي نعتبره عنده دو كاليتي اسونسيال في شخص انه عنده احساس نحو الناس اللي فاقدي البصر وركز عليهم واضح في توجهه ويحب يساعدهم ويلقى لوجيستيك لمساعدتهم. والثانية أنه عنده كفاءة معناها مالية لأنه كل المشاريع أحبابنا وكرهنا البعد المالي والاقتصادي هام جدا. فأنا نتمنى له النجاح. العملية مشروع مازال طويل ولازم يأكد نجاعة البعد الاجتماعي مع البعد الاقتصادي. وإن شاء الله تقنع ويلبس كيفك سوريا بيضاء وكرافات حمراء. يبدل الألوان. أنا نلبس برشا الألوان على فكرة. وهو من المشاريع اللي اختارهم ديجا سي عبد الستار ديريكتومون في وسط البرنامج. نلاحظوا لي دو فوا لي بروجي اللي اختاروهم في وسط البرنامج سي دي بروجي سوسيو سي دي زونتربريز سوسيال. خموا في الحكاية هذه. عايشة. أنا والله اخترت عندي إحساس. عندك إحساس. يعني أنت عندك فكرة أنا عندي إحساس. مش خاطرني مرارة هو. أما خاطر عجبتني ناس ساعة واضحة
تقديمها وتعرف تحسها متمكنة بالمشروع نتاعها الكانديدات دونك إيناس عياد وعندها زادة لو بروفيل تعرف هي من الميدان واللي يعجبني زادة فيها سيكو عملت خدمت في برشا حاجات وابارامون نجحت فيهم دونك عندها مخها عندها دي زوفرتور جو بونس اللي عندها برشا معناتها بوكو تشانس باش تنجح في المشروع هذا. ان شاء الله ما عندكش دي بريجوجي على الاولاد؟ لا با دو تو با دي تو اختيار وليد اسكو باش يكون لي كونديدا نتاعو هو والا لا؟ برشا مشاريع باهيين برشا مشاريع كي ميريت معناها باش الواحد يزيد يتمعن فيهم. Malheureusement, la règle du jeu, c'est celle-là. Il faut faire un choix. Et bien sûr, donc, je prends en compte le choix de mes collègues pour faire le mien. أنا اخترت مشروع سي محمد أمين بن طاهر اللي هو l'artiste de cirque et qui veut faire donc une société de divertissement, on va dire, et de cirque, de spectacle et de théâtre pour enfants. باهي برشا كي نوفيو على ان بروجي دو سو تيب لا خاطر احنا كاين حاجه نلوجوا عليها سي لوريجيناليتي ونلوجوا على الباسيون وكاين فما عباد ريناهم ابيتي بار لا باسيون سا سو رسون تو دو سويت راهو ان شاء الله تشوفوا لي فيديو تحسوا في العبد كي بدا يتكلم اسكو هو بالحق اللي كروا وهيك العالم نتاعو ويحب يقعد فيه والا جوست فكره عابره وكبش فيها وطارت به وجابته لهنا. جيسبيغ ان توكا كي سمعتوا انتم كيف الافكار هذوما تطيروا بهم انتم كيف تخمموا لي ما همش اللي تعداو هنا مختلفين عليكم وتنجموا انتم كيف تبعثوا المشاريع نتاعكم. نعرفوا توا شنو الاختيار نتاع لي 4 ممبر دو جوري. تنجموا انتم تمنوا ان سانكيام فما دي بروجي اخرين تعداو باهيين تنجموا تمنوهم على موقع عندي فكره بوانتين والا باغ اس ام اس اللي نجم نقولوا اللي حاصله الجمعه هذه كيف باهيه برشا وان شاء الله يا انكور 2 برايم. نذكروا اللي اول مره يسمعوا عندي فكره اللي ال20 اللي باش يقعدوا معنا باش يتحصلوا على كوتشين كامل باش نكونوا ببعضنا البزنس بلان باش يكونوا عندهم دي كوتش يعيشوا معاهم دونك الفكره نتاعهم باش الفكره هذه تنجم هي بيدها تعيش بعديك وحدها وباش الكانديدا كي يخرج في الاخر يفول de ses propres ailes. الجمعة الجاية يتعدوا معنا encore d'autres candidats. جماعتين أخرين ويتكونوا إن شاء الله 20 كانديدا اللي يرافقونا صيفية كاملة في عندي فكرة على إكسبريس FM. نشكروا les membres du jury على الصبر نتاعهم. Ce n'est pas du tout facile en tout cas. هما ils ont de la couleur. هما عندهم plein d'idées عندهم برشا أفكار وش يتقاسموا معنا في عندي فكرة.